بيبقى فيها الاسم بتاعي وفيها بلد الاقلاع وبلد الوصول. يعني مثلا طلع من كايرو جدة، طلع من مصر بسفر السعودية، اقلاع الساعة 9 الصبح مثلا هوصل 11، وفيها جيت اللي انا بدخل فيها، وفيها سيت اللي هو ركب الكرسي اللي انا بقعد على اسمه ايه؟ باسبور مظبوط. اسمك ايه؟ نور؟ نور ياسر. شاطر يا نور. ده اسمه باسبور او جواز سفر. ده وظيفته ايه؟ ان ده اثبات الشخصيه بتاعتي اللي انا بقدر اسافر بيه من بلد لبلد. يعني ده وسيله